حبيبي. ايه حبيبي؟ حبيبي وعدني انك ما رح تتركني. ما رح اتركك، بس ليش هالسؤال؟ ما بعرف بس ناقصني قلبي. حياتك عندي ما رح اتركك ولا اتخلى عنك. بحبك خليني ضمك خليني دفي ضلوعي بين ايديك، حاجة تزعلني تبكيني لا تحرمني من عينيك، بوعدك ما احب من بعدك وراح ارفع راسي فيك، لو حتى مش راح ترجع طول عمري مستنيك. اقسم بربي اني حتى لقمتي كنت قاسمها، كانت تشوفها بطرحة بيضا وربي هيك كانت احلامها، كانت اخفى على همسة، كانت اصحى على صوتها، كانت تقلي لما تروح رح بتصير حياتي سودا، رح اوعدك من قلبي كون شريك بكل حياتك، رح بتصيري على زمتي ما حدا غيري رجالك، بس اذا ما كنتي نصيبي بدي اياك تكملي دربك، لو حتى مع شخص غيري بكون مبسوط ويشهد ربك. متعلقة فيك مثل طفل متعلق بلعبته، يبكي بزوايا البيت ما حدا يقدر يفهم دمعته، غيرك ما في يكفي، انت بعمري نقطة ضعفي، انا مالي غيرك والله لحالي بهالدنيا بصفي، وعاقب مرة تقول انك عني رح تبعد، انت حياتي كلها مستحيل غيرك يسعد، حلمي طرحة بيضا والبس معك الابيض، هاد كل شي بتمناه وربي على كلامي يشهد. حياتك انت عيشيها، افراحك يلا كمليها، كن ارتاح ويشهد ربي، بس الذكرى لا تنسيها، لو مرة انت ذكرتيني ارفعي راسك قولي حبيبي، الخير ضل يذكريني وقولي ما كان نصيبي. لما تصير الحرب كل الشباب رح تتسند، كان نصيبه انه يحارب، والمشاكل عم تتعقد مو طالع بايده حل، ترك كل الدنيا وسافر، ترك اهله وترك حبه وترك كل ناسه وهاجر، سمعت جهاز رن فردت ع اتصاله، قالوا حبيبي وينك حبيبي سلم حاله، رح سافر انا فترة بس مكاني الا لوين، رح سافر انا يا عمري وراجع لك بعد يومين. الو. ايه حياتي كيفك؟ الحمد لله. حبيبي انا دقيت لك بدي اسمع صوتك قبل ما اسافر. شو؟ انا رح سافر يومين ثلاثة وبرجع. كيف رح تسافر بالطريق مسكر؟ ما تخاف عليك دبر حالك، المهم انطريني ماني مطول. حبيبي ليش عم ولا شي حبيبي، بس قلبي من مرتاح لهالسفرة. هي سفرة عادية. يلا حبيبي سهل موال، هيك بدك تودعيني. طيب ماشي، انتبه على حالك. خلاص حبيبي، بس بتحبيني ما بتحكي عن غيابك. والله ما مرتاح وعم بدعي ترتاحي، لو انت بتحبيني يا غيابي لا تبكي، والله ما مرتاح عم بدعي ترتاحي، لو انت بتحبيني يا غيابي لا تبكي. بعد رسالة الوداع يا عمري انا راح اشتاق لك، تارك لك عند امي هدية بتمنى ان هذا عجبك، هون كانت الصدمة الكبرى لما انعرض على الاخبار، حبيبتي واهلي وناسي وصار معهن انهيار، هو راكع قدامن وعيونه كانوا مطمشين، قالوا له احكي اللي عندك، وسمع صوت السكين، قلب اخر كلمة الو وصيتي لحبي وناسي، لتشوفي منظر جسمي لما ينفصل عن راسي. حياتك انت عيشيها، افراحك يلا كمليها، كن ارتاح ويشهد ربي، بس الذكرى لا تنسيها، لو مرة انت ذكرتيني ارفعي راسك قولي حبيبي، الخير ضل يذكريني وقولي ما كان نصيبي. نصيبي يلي دمه من وريدي، ابشع منظر بهالعالم انه كم من نصيبي، ما بعرف ابكي ع حالي ولا ابكي ع شفته، يا ترى هو انعذب لما السكين قطعت رقبته، كان اوفى شخص الي، وعدني بمحبس عرس، وعدني بطرحة بيضا، قال لي بحبك بالهمس، هلا حبيبي مات، احلامي معه اندفنت، خاتم وطرحة بيضا، امالي كلها تكسرت. وباخر يوم التعازي امه تذكرت الوصية، تذكرت وصية محمد يلي هي شبه هدية، راحت نادت لحبيبتي وقالت لها هي من محمد، لما شاف
محبس العرس وكاتب كلامه على الورق، ترك لمحبس العرس وكاتب كلامه على الورق. انا يمكن ما ارجع بس وعدتك اتزوجك وهي وفيت بوعدي اليك ان شاء الله اللي بعدي يسعدك. خليني ضمك خليني دفن ضلوعي بين ايديك، حاجة تزعلني تبكيني لا تحرمني من عينيك، بوعدك ما احب من بعدك وراح ارفع راسي فيك، لو حتى مش راح ترجع طول عمري مستنيك.